السلام عليكم البنات، صباح النور. كي صبحتوا؟ ça va؟ الصحة لاباس؟ البنات نروحو نخملو هذا اللي نديرو الروتين اليومي، نديرو ال ménage تاع اليوم، فهمتوا البنات؟ دوك نروحو نطيبو قهيوتنا تانيك. انا وجدنا السيمه تاع القهوة دوكا. هذا القهوة تاعنا ما شاء الله، واحد الريحة يا بنات تاع القهوة تصبح ما شاء الله. دوك نروحو نرتبو البوك تاعنا، parce que قال الحال الشغل البسم تاعي كاع مخلبطه اليوم شمبرتي. بسم الله يا ربي. خياتي هذا المصحف طاولي هديه، طاولي هديه في الجامع، كي حفظت القرآن طاولي هديه. بسم الله. هذا ولي في الجامع، الكوفري تاعو ما شاء الله. كي تفكر هذيك الايامات، ايامات هايلة، ايامات جازت، اجمل هديه. خياتي عندنا مطارح هذوما كي يجوا مثلا الشوره، كي تجيب الشوره ما طيحش في المطرح هكذا، كيما هكا. شوفوا تشوفوا هكذا، راكم تشوفوا هكذا. كي تجيبوا الشوره ما طيحش على المطرح، واش ديروا لها البنات؟ هكذا واش ديروا لها؟ ديروا لها لاستيك، ديروا لاستيك هنايا وحزميه لهنا مع هذا، فهمتوا البنات؟ حزميه هكا، الشوره ما تزلقش على المطرح. اذا شتي المطرح يبقاو يتزلقوا الشوره على المطرح، ديرها لاستيك تحكم تما بلاصتها هكا البنات. شفتوا لاستيك؟ شفتوا كيفاش ديرها لاستيك لهنا؟ شوفوا البنات هكا، شوف خيطتو هكا البنات، شتي هكذا هكذا الشوره ما تزغطش البنات، تبقى في بلاصتها. باقي ماشي بالكم مليح هكا هكذا. تشدي الشوره بلاستيك من الداخل تحت المطرح، من تحت من جهة ال canapé هكذا البنات. شوفي هكا الشوره كاع ما تزغطلكش هكا البنات. الشوره طيح مليح ال canapé، شتي هكا تديرها لاستيك ما تبغاش تزغط. شوفوا ما شاء الله البنات. هذه machine هذه مكسرة، كسرت لي غير كيما تكون لازمني ديال الخدام، parce que غير مفر نخدم بها ما شاء الله. كي حبست لي ضيعت لي كاع الوقت، الحاجة اللي نخدمها راني محبستها، parce que غادي تشليق هذه هنايا وما عندهم محكم فيها، لازمها خدام. نغسل الحوايج البنات تاعي. البنات نديرو نشربو القهوة تاعنا. باش نديرو حليب سخون هكذا. انا واش ندير في بلاصتو البنات؟ ندير في بلاصتو الرب، فهمتوا البنات؟ في بلاصة قهوة كحلة انا ندير شوية تاع الرب نحلي به القهوة، في بلاصة قهوة كحلة. شوفوا البنات يجي ما شاء الله، جربوه ورجعوا لي بالخبر في ال commentaire. شوفي ما جري درتي قهوة كحلة، شوفي يلا. هاكا البنات شوفوا. راح نديرو الشوربة اليوم، شوربة فريك. واش عندنا خياتي؟ عندنا حبيبه زروديه، عندنا حبيبه بطاطا، عندنا حبيبه جريوات كان يقول courgettes، وعندنا البصل، عندنا شوية تاع الدجاج قطعناه رقيق، وعندنا توابل، فهمتوا البنات، وعندنا الزيت. هيا نبقاو دوك نحطو البنات، نحطو الدجاج هو الاول، نحطو التوابل تاع الشوربة complet، نزيدو نحطو الخضرة هذيك مع شوية كرافس، نحطو شوية تاع الملح البنات، نحط مغرفه ولا زوج تاع الزيت. عينك هي ميزانك. البارح حطينا كلش هنا في القدرة، ماذا بك القدرة تاع الطين خير، هي الشوربة تاعها تجي بنينه البنات، تجي ما شاء الله الشوربة تاعها. هانا البنات هنايا كملناها طيبناها. هاي شوفوا البنات، حتى وتحطيها فوق ال potager تبقى تكمل الغليان تاعها، parce que علاش الاخر تاعها ثقيل.